كابوس اليوتيوبر. هتكلم معاك النهارده عن الكابوس اللي بيعاني منه كل يوتيوبر، وهو ايقاف او انعدام او قله الاقتراحات على قناته على منصه اليوتيوب. عايزك تركز بس كده معايا عشان نبدا ان احنا نفهم هل المشكله منك انت كمنشئ محتوى ولا من اليوتيوب. عشان لو المشكله منك انت كمنشئ محتوى نعرف، ولو من اليوتيوب ذات نفسه برضه نعرف. وخليني هنا اقول لك على حاجه، ان اول حاجه هتكلم معاك عليها اللي بيعاني منها المبتدئين على منصه اليوتيوب، وركز وحط مليون خط تحت كلمه المبتدئين على منصه اليوتيوب، وهو انخفاض الاقتراحات. طيب ليه المبتدئ بيعاني من انخفاض الاقتراحات اصلا؟ يعني ليه انا اول لما ابدا قناتي على منصه اليوتيوب، ليه اول لما ارفع اول فيديو انا مش بحس بتفاعل او مش بلاقي اصلا ان حد شايفني؟ بفتكر ان انا موجود اصلا في صحراء. حرفيا ده اللي بيحصل والله. ممكن منشئ المحتوى يجي ينزل اول فيديو ولا يجي له مشاهدات ولا يجي له مشتركين ولا يجي له اي حاجه، وده اللي بيحصل عند 99% من منشئين المحتوى. طيب ده سببه ايه؟ السبب ده بيعود ان لسه ما بيكونش حد عارفك. انت بتبقى اول مره بتنشئ قناتك على منصه اليوتيوب، وده اول فيديو انت بترفعه، فما بيكونش في اي حد لسه عارفك اطلاقا. زي بالظبط كده اول يوم ليك في المدرسه، انت لما بتروح المدرسه ما بيكونش حد لسه عارفك خالص، بتكون موجود وسط زملائك بس ما حدش بيكون عارفك من الاساس. هو الكلام على منصه اليوتيوب، اول لما بتحط اول فيديو ما بيكونش لسه حد عارفك تماما. وطبعا بما ان لسه ما فيش حد عارفك وما فيش لايكات بتجيلك على الفيديو وما فيش تفاعل بيجيلك على الفيديو مثلا بالتعليقات، ولا حد بيعمل لك شير للفيديو ولا حد بيشاهد لك الفيديو، فهنا تلقائي اليوتيوب مش هيبدا ان هو يحط القناه بتاعتك في التوصيات او يحطها اصلا في الاقتراحات. هيجي لك الاقتراح بناء على اساس ايه؟ هيجي لك التفاعل بناء على اساس ايه؟ ما هو التفاعل عشان يجي على الفيديو بتاعك لازم يكون فيه مشاهدات، لازم يكون في حد بيتحاور معاك في التعليقات، لازم يكون في حد بيعمل لك لايك على الفيديو، لازم يكون في حد بياخد اجراء مع الفيديو بتاعك. طيب الاجراءات دي كلها مش موجوده. اليوتيوب بقى هيبدا يقترح الفيديو بتاعك على اساس ايه؟ مش هيبدا ان هو يقترحه تماما. طيب انا اعمل ايه يا عم هشام عشان اعالج النقطه دي؟ يعني انا دلوقتي انا واحد لسه مبتدئ، محدش عارفني، داخل وسط منافسين كتير جدا في المجال بتاعي. دورك بقى هنا انت كمنشئ محتوى انك توصل بقى للمشاهد. طيب الظهور ده انت هتجيبه ازاي؟ هتجيبه بانك تعمل فيديوهات بحثيه، دي الحاجه رقم واحد. حاجه رقم اتنين، هتستغل المحتوى الرائج في محتواك، بتشوف المنافس بتاعك او بتحلل المنافس بتاعك عشان تعرف ايه المحتويات الرائجه في المحتوى بتاعك، تبدا انك تتكلم عنها. هتظهر هتظهر. والحاجه الاولانيه اللي انا كلمتك عنها ان هي موضوع الفيديوهات البحثيه. الفيديوهات البحثيه دي بتخليك ان انت تتصدر بيها نتائج البحث، فهتظهر برضو من خلالها. يعني لو ما ظهرتش في المقترح هتظهر في البحث، فاهتم بالفيديوهات البحثيه على الاقل عشان تبدا تظهر في محركات البحث، فتبدا الناس اللي بتبحث على حاجه اصلا على منصه اليوتيوب، لو الموضوع بتاعك اللي انت متكلم فيه مهم، انت كده كده اجباري لازم هتظهر له. طيب الحاجه الثالثه، عشان اقدر برضو ان انا اوصل للمشاهد اعمل ايه؟ تركز على شخصيتك وتركز على الكاريزما بتاعتك في انشاء المحتوى. يعني بمعنى اصح، اي واحد بيدخل على منصه اليوتيوب بيبقى له عدد كبير جدا من المنافسين في نفس المجال بتاعه، وممكن انت كمنشئ محتوى تبقى واخد واحد من دول تبقى واخده قدوه ليك، وده مش عيب تماما انك تاخد واحد قدوه ليك، دي مش حاجه عيب اطلاقا، ولكن العيب هو انك تبقى بتقلده. انا مش عايزك ان انت تدخل في قصه التقليد دي اطلاقا، لان قصه التقليد دي ممكن حرفيا ان هي تموتك خالص وما تخلكش اساسا انك تظهر. طب ايه العلاقه يا عم هشام؟ العلاقه ان المشاهد دلوقتي بقى ذكي، المشاهد دلوقتي بقى عارف مين اللي بيقلد ومين الاصل، يعني بمعنى اصح مين الاصل ومين التقليد. فهو انت لو لقاك ان انت بتقلد واحد منشئ محتوى هو اصلا متابعه، فهيروح للاصل وهيسيب التقليد. فعايزك ان انت تلعب على شخصيتك، عايزك ان انت تلعب على الكاريزما بتاعتك، عايزك انك تميز نفسك وسط عدد المنافسين الكبير جدا اللي موجود عندك في نفس المجال بتاعك، وساعتها هتبدا انك تظهر، وساعتها هيبدا المشاهد ان هو يحبك ويتابع قناتك، لان انت ميزت نفسك في شخصيتك وما حاولتش ان انت تقلد حد. ممكن ان انت تاخده قدوه ليك ان انت تشوف مثلا تقتبس منه فكره فيديو، ممكن ان انت تاخده قدوه ليك بان انت تشوف هو بيعمل ايه مثلا في المونتاج، بيعمل ايه في التصوير، بيطور المكان اللي هو قاعد فيه ازاي، بيقدم الحاجه اللي هو بيقدمها دي بيقدمها ازاي، وتاخدها انت تطور عليها، لكن ما تقدمهاش بنفس الطريقه، لان كل واحد مننا هو اللي بيميز نفسه باسلوبه وبطريقته وبشخصيته. فالثلاث حاجات اللي انا قلت لك عليهم دول اهم ثلاث حاجات انت لازم تهتم بيهم في البدايه. ندخل على الحاجه اللي بعد كده اللي ممكن ان هي تؤدي الى قله الاقتراحات او انخفاض الاقتراحات، ودي بتعود على المشاهد. طيب بتعود على المشاهد ازاي يا عم هشام؟ انا دلوقتي واحد مشترك في القناه بتاعتك، تمام كده، جالي اشعار من القناه بتاعتك. اول لما انا شفت الاشعار كده، ايه ده؟ القناه دي انا جاي لي منها اشعار، طب شكرا، تجاهل الاشعار. مجرد ما انا جيت عملت كده تجاهلت الاشعار، اول لما ظهر لي الاشعار جيت انا تجاهلت الاشعار، خلاص انا كده بوظت لك حرفيا الاقتراح. انا كده جالي الاشعار منك، كده اليوتيوب عرف بمجرد ما انا تجاهلت الاشعار، عرف كده ان انا مش مهتم بالمحتوى ده، كاني بالظبط قلت له ما تقترحليش القناه دي تاني، لان عامل برضو اساسي من ضمن
العوامل اللي هي بتؤدي الى زياده الاقتراحات ان لازم اليوتيوب يحس ان في حد بيدخل لك من الاشعارات. لو مره مع الثانيه مع الثالثه مع الرابعه كل ما يجي لي اشعار منك اتجاهله، كل ما يجي لي اشعار منك اتجاهله، كل ما يجي لي اشعار منك اتجاهله، طب خلاص كده هو اليوتيوب هيقترحك فين؟ ما انا ما دخلتلكش اصلا على الاشعار. فممكن كذا حد من المشاهدين يعمل الموضوع ده بشكل متكرر يؤدي الى انخفاض الاقتراح عندك في القناه. طيب دي انا هحكمها ازاي يا عم هشام؟ بتحكمها بمواضيع الفيديوهات اللي انت بتتكلم فيها، وبتحكمها كمان بالمقدمه بتاعه الفيديو بتاعتك. يعني بمعنى اصح خلينا عارفين ان المشاهد ما بيقتنعش بمنشئ المحتوى من اول مره. انا ممكن ان انا اشوف لك فيديو ممكن طريقتك تعجبني، ولكن ما اخدش الاجراء مع قناتك او ما اشتركش اصلا في قناتك غير لما اشوف لك فيديو واثنين وثلاثه واربعه. وده بيحصل عند كتير جدا من الناس على فكره. اغلبيه المشاهدين لما بيجوا بيشوفوا صانع المحتوى لاول مره مش بيقتنعوا بيه من اول مره، او بمعنى اصح مش بياخدوا اجراء ان هم يشتركوا في قناته من اول مره. بيشوفوا له فيديو والثاني والثالث، لو هم بداوا ان هم يقتنعوا بيه بيبداوا بعد كده ان هم يشتركوا في قناه صانع المحتوى. فمواضيعك اللي انت بتتكلم فيها في حاله المشاهد لو شافك اول مره لازم ان انت تشده بموضوع الفيديو. شدته بموضوع الفيديو لازم بقى انك تشده كمان بالمقدمه بتاعتك. يعني ما ينفعش بمعنى اصح ان المقدمه بتاعتك تبقى مقدمه ممله، ما ينفعش ان انت تملل المشاهد من المقدمه بتاعتك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ده انا النهارده حصل معايا 1 2 3. طب ما انت كده ضيعت 30 ثانيه او دقيقه من الفيديو. طب موضوع الفيديو الاساس فين؟ ادخل في الموضوع على طول، ادخل في صلب الموضوع على طول، زي ما انا بدات معاك كده اول الفيديو بالظبط، دخلت لك في الموضوع على طول. انا جاي اقدم لك معلومه، فلازم ان انا ادخل لك في صلب الموضوع على طول عشان انت تقدر تكمل معايا الفيديو للنهايه. هو المشاهد دلوقتي بيحب كده، بيحب ان منشئ المحتوى ما يكونش ممل في بدايه الفيديو عشان يقدر ياخد فكره عن موضوع الفيديو اللي انت بتتكلم فيه. وفي نفس الوقت لو شدته بالمقدمه بتاعتك او جذبته بالمقدمه بتاعتك هيقدر ان هو يكمل معاك لحد اخر الفيديو. كده احنا دلوقتي خلصنا من حاجتين، ندخل على الحاجه الثالثه، ودي اللي بيقع فيها برضو جميع منشئين المحتوى في بدايته على منصه اليوتيوب. وده بيؤدي مش بقى الى ايقاف الاقتراحات، لا ده بيؤدي الى موت القناه في الاقتراحات. ايه هي الحاجه دي؟ الحاجه دي انا كنت اتكلمت عليها قبل كده، وهي شراء المشاهدات، شراء المشتركين، شراء الساعات. انت لما بتيجي بتبدا قناتك على منصه اليوتيوب بتحس ان تحقيق شرط ال1000 مشترك شرط صعب جدا، تحس ان تحقيق شرط ال4000 ساعه شرط صعب جدا، بتحس ان انت عشان تجذب الجمهور لقناتك بيبقى برضو حاجه صعبه جدا. ممكن بتقول ما بينك وما بين نفسك انا هضيف ايه وسط المنافسين بتوعي؟ لا انت هتضيف، بس ما تتجهش ان انت تتبع اساليب خاطئه تؤدي الى موت القناه في الاقتراحات اصلا. لان شراء المشاهدات وشراء المشتركين وشراء الساعات كل ده بيؤدي الى موت القناه في الاقتراحات. واتكلمت في الموضوع ده على فيديو من تجربه شخصيه انا عملتها في قناتي قبل كده، وهسيبه لك في شاشه النهايه. تقدر ان انت بعد ما تخلص الفيديو ده تقدر انك تروح تتفرج على الفيديو ده عشان تعرف ايه اللي ممكن يعمله شراء المشاهدات او شراء المشتركين او شراء الساعات. فما تحاولش انك تتجه لاي اسلوب من الاساليب دي، لانه والله بيدمر القناه وبتدفع فلوس في الارض. وممكن كمان بعد ما تخلص وتجيب ال1000 مشترك وتجيب ال4000 ساعه تيجي تقدم قناتك لبرنامج شركاء اليوتيوب تتفاجئ ان قناتك طالعه من المراجعه وهي غير متوافقه مع سياسه يوتيوب بسبب ان انت اشتريت المشتركين واشتريت الساعات، وفي نفس الوقت كده انت حرفيا عملت زي اللي جاب فلوس ورماها في الارض وراح دايس عليها. هو نفس الكلام كده بالظبط. طيب انا هجمع دول ازاي يا عم هشام؟ هتقدر انك تجمع ال1000 مشترك وهتقدر انك تجمع ال4000 ساعه من خلال ان انت بتهتم بالمحتوى اللي انت بتقدمه، من خلال انك تهتم بالشخصيه بتاعتك داخل الفيديو، من خلال انك تهتم بالمواضيع الرائجه اللي موجوده داخل محتواك، من خلال انك تميز نفسك وسط المنافسين بتوعك، من خلال انك تلعب على عامل طول الفيديو. يعني ايه يا عم هشام الكلام ده؟ يعني ما تعمليش فيديو 3 دقائق و4 دقائق في بدايتك على منصه اليوتيوب وجاي بعد كده تقول لي اصلا مش بحقق ال4000 ساعه. انت مش هتحقق ال4000 ساعه، انت كده حرفيا بتحلم. انا عايزك ان انت تهتم بطول الفيديو، يعني تخلي الفيديو مثلا بتاعك 8 دقائق 10 دقائق 12 دقيقه عشان تقدر تجمع الساعات بتاعتك. وخلي بالك انا عايز اقول لك على حاجه، عامل اساسي وعامل مهم جدا من اقتراح الفيديو على منصه اليوتيوب وهو الاهتمام بمتوسط مده المشاهده. متوسط مده المشاهده عندك لو منخفض، ما هو كده كده اليوتيوب مش هيقترح الفيديو. متوسط مده المشاهده لو اليوتيوب شاف ان متوسط مده المشاهده في قناتك واطي مش هيقترح لك اصلا الفيديو بتاعك. هو بيهتم بعوامل كتير جدا، بس بيعرف من خلال متوسط مده المشاهده هل الفيديو ده قيم ولا مش قيم. بناء على اساس ايه؟ بناء على مده القعاد بتاعه المشاهد جوه الفيديو. لو لقى ان المشاهد بيقعد وقت طويل جوه الفيديو حرفيا بيبدا ان هو يقترح الفيديو ويوصلك لقاعده جماهيريه اكبر. فاهتم بطول مده الفيديو،
ما تعمليش فيديو 3 دقائق، ما تعمليش فيديو 4 دقائق، حاول ان انت تعمل فيديو 8 دقائق فما فوق. هندخل دلوقتي على الحاجه الاخيره اللي بتؤدي برضو الى ايقاف الاقتراحات في بعض الوقت او انعدام الاقتراحات في بعض الوقت، ودي انت كمنشئ محتوى ما بيبقاش ليك اي علاقه بيها تماما، ولا انا كمنشئ محتوى بيبقى ليا اي علاقه بيها تماما، وهي تحديثات اليوتيوب او التعديل على خوارزميات اليوتيوب. ده بيؤدي الى ايقاف الاقتراحات او انعدام الاقتراحات لفتره زمنيه. يعني بمعنى اصح اليوتيوب دايما بيطور في التحديثات بتاعته، بيطور من الظهور في محركات البحث، بيطور من الظهور في الاقتراحات، بيطور من حاجات كتيره جدا في المنصه عشان يقدر ان هو يظهر القنوات بشكل مناسب. وقت التحديثات دي مش بتعود تماما بالاجابه على منشئ المحتوى. منشئ المحتوى بيبقى حرفيا بيبقى في كارثه ايام التحديثات او ايام تطبيق التحديثات، حتى لو التحديث اللي اليوتيوب اصلا بيعمله بيكون تحديث مفيد لمنشئ المحتوى، ولكن اثناء تطبيق التحديث منشئ المحتوى بيعاني معاناه شديده جدا مع اليوتيوب. طيب ساعتها انا اعمل ايه؟ ساعتها انت مش مطلوب منك انك تعمل اي حاجه اطلاقا غير انك تستمر على انشاء المحتوى. طالما العيب في اليوتيوب مش فيك انت كمنشئ محتوى، يبقى اقسم لك بالله الموضوع هيتحل، يعني هيتحل. الموضوع مش هيفضل ان هو كده ولا هيفضل ان هو مستمر بالشكل ده. طول ما العيب في اليوتيوب مش منك انت بتعمل اللي عليك، انت بتعمل مواضيع كويسه، بتعمل صوره مصغره كويسه، بتعمل عنوان كويس، بتتكلم في موضوع جوه الفيديو موضوع مهم للجمهور، بتستهدف الكلمات الرئيسيه والكلمات الرائجه والبحثيه في محتواك، يبقى انت كده عملت كل اللي عليك. طالما انت عامل اللي عليك وبرضه انت مش شايف نتيجه، خليني اقول لك ان النتيجه اولا مش هتيجي من اول مره، يعني لازم انك تستمر وهتشوف النتيجه على المدى البعيد. الحاجه الثانيه، طول ما انت عامل اللي عليك ومستمر وبرضه انت مش لاقي نتيجه، يبقى اعرف ان العيب من المنصه اللي انت موجود عليها، ومع الوقت هتلاقي الدنيا بتتحل وهتلاقي الدنيا بتتظبط. وخليني اقول لك على حاجه في نهايه الفيديو، ان زي ما انت كمنشئ محتوى انت بتعاني من المشكله، خليك عارف ان جميع القنوات بيعانوا من نفس المشكله. وبلاقي بعض الاشخاص او بعض منشئين المحتوى بشوفهم في الكومنتات على قناتي بييجوا بيسالوا طب ما في قنوات مش متاثره اصلا بالمشاكل اللي بتحصل في اليوتيوب. مين قال لك كده؟ كل القنوات بتبقى متاثره بالمشاكل اللي بتحصل في اليوتيوب، ولكن بتختلف ما بين قناه والتانيه. في قناه ممكن يكون عندها قاعده جماهيريه بتقدر ان هي تسندها وقت المشاكل، وفي قناه تانيه بتكون لسه بتكون القاعده الجماهيريه، فساعتها اجباري طبعا لازم ان هي تحس بالتاثير اكتر من القناه اللي عندها اصلا قاعده جماهيريه، وعندها قاعده جماهيريه بتشوفها وبتبحث عنها وبتظهر لها اصلا كل يوم. فكل قناه وحسب ظروفها. انت كل اللي عليك اللي انت تعمله انك تستمر حتى لو انت مواجه مشاكل على المنصه اللي انت متواجد عليها. هو ده كان يبقى فيديو سريع كده، حبيت ان انا اعرفك فيه ايه اسباب انخفاض الاقتراحات او انعدام الاقتراحات عند منشئين المحتوى. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال، انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشيرك وسبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.